السلام عليكم and welcome to New Age Anime. فيديو اليوم بإذن الله راح نتحدث عن أنمي ناروتو وأخبر 5 أشياء حدثت في الأنمي. لا تفهموني بالخطأ، أنا أحب أنمي ناروتو، أحب كل الشخصيات، الأنمي المفضل لدي منذ الطفولة، لكن حدثت بعض الأخطاء فيما يخص قصة الأنمي يجب أن نتحدث عنها ولا يجب أن نغفل عنها أبدا. وعلى كل حال كل المانجاكا في العالم يخطئون، وطبعا كيشيموتو ليس إله، يجب أن يخطئ أيضا، ولكن هنالك أخطاء تنرفز وكانت واضحة للغاية. على كل حال لنبدأ مع الخطأ رقم 5، ألا وهو ميناتو يفعل طور الناسك في أرك الحرب الرابعة. اوكي، ربما هنا زادت رهابة ميناتو عندنا، أصبحنا نحبه أكثر ونقدره أكثر ويبان لنا كنينجا أقوى، لكن هنالك مشكلة بسيطة للغاية. قبل 20 سنة لما هاجم الكيوبي قرية كونوها كان أوبيتو هو المتسبب في هذا الأمر، ولكن أوبيتو كان عليه أولا أن يواجه ميناتو. إذا لماذا لم يستعمل ميناتو في ذلك الوقت طور الناسك؟ تمزح معي؟ قرية راح ينسفها الكيوبي، مرتك وابنك راح يموتون وأنت لم تستعمل طور الناسك؟ كيف يعني؟ ربما تقول لي ميناتو قال بنفسه أنه ضعيف جدا فيما يخص استعمال طور الناسك، لكن ناروتو أول ما فعل طور الناسك واجه به بين. المهم رقم 4، الكاموي. الأمر كله بدأ في أرك الحرب الأخير، على كل حال أسوأ أرك. إذا لما واجه كاكاشي دايدارا عرفنا أنه بيستطيع أن يستعمل تقنية جديدة ألا وهي الكاموي بالمانجيكيو شارينغان، لكن لمرتين فقط. المهم استعملها لمرتين ومن ثم جلس في المستشفى لمدة طويلة، أعتقد 3 أيام أو أسبوع، والله ناسي الإخوة، ما علينا. لما وصل أرك الحرب وواجه السيافين السبعة ونسخ زيتسو الأسود، يوم كامل هو يواجه في هذه المشاكل، من بعدها راح لمواجهة كل من مادارا، أوبيتو والجيوبي. استعملها لأكثر من 1000 مرة. الكاكاشي لما دخل المستشفى وجلس أكثر من أسبوع كان يتمسخر هناك. أصلا أوبيتو دائما ما يستخدم هذه التقنية، لا تقل لي أنه عينه شارينغان، أصلا يعني هو من عائلة الأوتشيها، لذلك هذا شيء بديهي. لا، فقد استعملها في نفس المدة اللي استعمل فيها كاكاشي. إذا لماذا أوبيتو لما يستعمل الكاموي لا يتعب أبدا؟ استعملها 1000 مئات الآلاف من المرات. والأغبى من هذا أنه في نفس الآرك لما أخذ مادارا عين كاكاشي واستعملها قام بعمل تقنية الكاموي. يعني كيف؟ كاكاشي جلس عامين لكي يتعلم هذه التقنية ومن ثم يأتي مادارا في دقيقة يتعلم الكاموي. لا تعليق لا تعليق. رقم 3، في نفس الآرك أرك الحرب لما قتل مادارا كل من ساسكي وناروتو وأعطى ناسك المسارات الستة في أحلامهم أو أي مكان وأعطاهم القوة على كل حال، فقام ساسكي بتفعيل الرينيغان وقام ناروتو باستخدام قوة ناسك المسارات الستة. والآن حاول أنك تفهمني من أين تعلم ساسكي استخدام الرينيغان ومن أين تعلم ناروتو استخدام قوة ناسك المهارات الستة. ما علينا. المهم نذهب لرقم 2، الشيء اللي محيرني حتى الآن. كيف تمكن أوبيتو من النجاة؟ لما سقطت الصخرة على نصفه الأيسر تهدم نصف عقله، تهدم قفصه الصدري، تهدمت يده، تهدمت رجله، كل شيء يعني راح فيها. من ثم لما خرج كل من كاكاشي ورين سقطت صخور أخرى على نصفه الأيمن أو نصف الآخر، ومن ثم قال لك زيتسو أن مادارا هو من وجده وانقذ. لكن كيف تمكن من الإفلات؟ كيف لم يمت؟ يعني لم أفهم. الصورة تعبر، يمكنك أن ترى الإصابات في الجهتين اليسرى واليمنى، رغم ذلك فهو لا يزال على قيد الحياة. ربما راح تقول لي لما سقطت الصخرة تمكن من تفعيل الكاموي وذهب إلى بعد آخر، لكن في ذلك الوقت أوبيتو لم يكن مفعل المانجيكيو شارينغان أصلا، إذا لم يستعمل الكاموي. إذا مادارا كيف تمكن أوبيتو من النجاة؟ أوبس. إذا نذهب لرقم 1 معنا، موت بعض الشخصيات وتحديدا ال3 شخصيات اللي أتكلم عنهم حاليا. رقم 1 موت كاكوزو. المهم كاكوزو هو النينجا الذي واجه سينجو هاشيراما وعاش كل عصور الشينوبي، خاض الكثير من المعارك، الكثير من المواجهات من أجل المال، ومن ثم خدع بنسخة من ناروتو وناروتو قام بضربه براسين شوريكان بكل بساطة، وهكذا مات كاكوزو. رقم 2 دايدارا هو أكثر الشخصيات المفضلة لدي في ناروتو شيبودن، فدائما ما يظهر دايدارا يزيد حماس الأنمي على كل حال، وقدم لنا واحد من أفضل المواجهات في تاريخ الأنمي ككل، دايدارا ضد ساسكي. عجبتني المواجهة، عجبني كل شيء، لكن لدي مشكلة مع نهاية المواجهة. المهم دايدارا قام بنسف نفسه، يعني فجر نفسه ودمر القرية وأراد أن ينهي حياته مع حياة ساسكي، لكن تخيل ما الذي حدث.
ساسكي تمكن من النجاة باستخدام تقنية الاستدعاء العكسي أو أيا ما كان. هولي شيت. أكثر من هذا أنه كابوتو تمكن من إعادته في آرك الحرب. كيف تمكن من استعادة كل قطع الجسد دايدارا. ورقم واحد معنا بالطبع يجب أن نتكلم عنه مادارا. موت مادارا أسوأ شيء حدث في تاريخ الانمي. يعني حاول انك تقنعني حاليا انه شخصية مادارا اللي عنده البيرفكت سوسانو، اللي عنده الرينيغان جينشوري كيديد بيجو، اقوى نينجا على مر التاريخ، قائد الاوتشيها، يموت من قبل زيتسو الاسود لكي يحيي زيتسو الاسود كاغويا مجددا. ولكن يمكنني ان افهم وجهة نظر كيشيموتو، ربما لم يجد ما الذي يفعله لما اراد ان يقتل مادارا فقام باستعانة بزيتسو الاسود وقتله بتلك الطريقة. المهم يعني الحمد لله أننا لم نرى شيء أسوأ من هذا. وهنا يجب أن تتعلم درس مفيد جدا، ألا وهو لما تعمل شخصية قوية وشريرة فكر أولا كيف راح تموت. ونعم الإخوة، إذا كان لديك رأي آخر أخبرني به في التعليقات. نقطة أخرى غبية تراه في أنمي بورتو نفس الشيء، شيء خاطئ قلته في الفيديو رجاء أخبرني به في التعليقات بكل هدوء بدون سب أو شتم، لأني راح أجاوب على سؤالي ولن أتجاهلك أبدا. وإن أعجبك الفيديو وأردت أن تدعمني لا تنسى الضغط على زر اللايك والتشترك في القناة إن لم تشترك بعد. Peace out.